القضية تاع اليوم الأحداث نتاعها راح تدينا الولاية من ولايات الجزائر، بالضبط إلى ولاية الجلفة، وين صرات أبشع وأفظع جريمة قتل على يد إمام، واللي بالمناسبة لحد الآن سكان الجلفة مازالوا يتفكروها ويحكيوا فيها. فقبل ما نبدو الفيديو ياريت لايك واشتراك. يلا نبداو. طفل صغير في عمره عامين كان يلعب في الكرة مع خاوته تلهوا باللعب وراحوا يجريوا مع أصحابهم ونساو خوهم الصغير وحده، ومن بعيد كاين واحد الراجل يراقب في هذاك الطفل ويستنى في اللحظة المناسبة باش يروح يخطف هذاك الطفل. هذاك الراجل قاعد يراقب في الطفل من بعيد لبعيد ويشوف في كل تحركاته، حتى جات فرصة اللي غابوا فيها خاوته ويروح هذاك الراجل عند الطفل ويخطفه ويديه معاه لدارو. الولاد رجعوا يحوسوا لاخوهم ما لقاوش، راحوا الولاد يبكيوا عند اهلهم باش يعرفوا وين راح خوهم. الاهل مباشره توجهت الى مصالح الشرطه، وبالفعل الشرطه حوست على هذاك الطفل لكن ما لقاو له حتى اثر. الانسان اللي اختطف هذاك الطفل في العمر نتاعو 50 سنه، كان الاسم نتاعو حميده. هذا الانسان هو امام مسجد ومحفظ للقران، والناس كامل تشهد له بالخير، يعني الناس كامل يحبوه في هذه المنطقه. حميده في ظرف 10 سنين تزوج 3 خطرات، 2 مرات طلق فيهم خاطرش ما جابولوش ولاد، وبقات معاه الزهره اللي جاب منها 2 ولاد اللي هما عبد القادر وزينه. كاين اللي يقولوا ان الام متشاركه معاه في عمليات الخطف او مجبره من طرف الزوج نتاعها. يقولوا ان الام هذه حبت الطفل هذاك اكثر من ولادها، حتى انه كانت تحبه اكثر من ولادها. مع الوقت هذاك الطفل اللي بالمناسبه سماه حميده والف على الوضع انه الزهره هي امه والامام هو باباه وزينه وعبد القادر هما خاوته. لكن الحاجه الوحيده اللي ما فهمهاش علاش خاوته يخرجوا ويروحوا ويدوروا وهو ما يخرج. وكي كان يسقسي الاهل نتاعو علاش خاوتي يخرجوا وانا ما نخرجش، كانوا يقولوا له انت ما زلت صغير. مع الوقت ومع التكرار الطفل هب لامه وباباه المزيفين. الاب حميده كره حياته مع ولده اللي كل يوم يقول له خليني نخرج وما لقاش حتى سبب يقول له علاش ما خليكش تخرج. وبالفعل طلقوا يلعب مع اخواته، لكن استناو طلقوا يلعب بشروط. حميده الشعر نتاعو كان طويل، وكانوا ساعات يلبسوا له طفله وساعات يلبسوا له على اساس انه طفل باش يخبيوه على الناس. والام والاب نتاعو دائما كي يقعد خارج يقولوا له كي يسقسوك على اسمك قول اسمي فتيحه. واحد النهار حميده وزينه وعبد القادر مريحين مع بعضهم، جاء عنده عبد القادر وقال له شوف احنا نحبوك ونموتوا عليك، بصح انت ماكش خونا الحقيقي. حميده ما صدقش الموضوع، واصلا الموضوع تسكر لانه ما بقاوش حكاو فيه اصلا. بعد 3 سنين الام راحت عند اولادها وفرحتهم وقالت لهم راح يجيكم اخو. الاولاد بالفعل فرحوا وبداو ينقزوا وراح نلعبوا معاه، فرحه اطفال. لكن يا فرحه ما تمت. عام 1997 مع الصباح ناضوا الولاد يحوسوا على ماماهم، بصح الام نتاعهم ما كانتش موجوده وهذا شيء غريب. وكي سقسوا باباهم قال لهم الام نتاعكم جاتها الاوجاع نتاع الولاده، جا خالكم وداها يوم يومين وتجي عندنا. فات يوم يومين 3 ايام 4 ايام سمانه، الولاد راحوا عند باباهم وسقساوه ماما وش بها ما جاتش. بدون سابق اي انذار الاب نتاعهم بدا يعنف فيهم ويضرب فيهم ويقول لهم امكم راحت وخلاتنا وسمحت فيكم، امكم هربت. واحد النهار حميده كان مريح في الدروج نتاع السطح وقاعد يبكي، جا عنده اخوه عبد القادر قال له علاش راك تبكي؟ حميده قال له انا توحشت ماما بصح مانيش عارف علاش ماما راحت وخلاتنا وسمحت فينا. يصدموا عبد القادر ويقول له بالحرف الواحد ماما ما سمحتش فينا، بابا قتلها ودفنها في الحفره نتاع الجراج. حميده قاعد يبكي ويعيط ويقول للخو انت كذاب. حتى ناض عنده خو عبد القادر وحط يده على فمه وقال له بالك تجيب هاد الهضره قدام بابا، انا غير كنت نضحك معاك نشوفك مازال تحب ماما ولا لا. برغم صغر سن تاع حميده بصح الهضره اللي قالها له اخوه عبد القادر بقات معاه في راسه. والحقيقه هي انه بالفعل الاب نتاعهم قتل امهم. العذاب نتاع هذوك الولاد هذا وين باش يبدا، خاطرش الاب نتاعهم كان معيشهم حرفيا في جحيم. مع الصباح كان يخرج يروح السنتر فيل هو وزينة وعبد القادر ويحطهم يطلبوا، وهو يقعد من بعيد لبعيد يعس فيهم في القهوة. أما المسكين حميدة كان يخليه في الدار، إذا غلط أي غلطة يضربوا يربطوا صب عليه الماء البارد في الشتاء أو يدلو تريسيتي. مع الأيام وسنين هذوك الولاد والفوا على هذيك المعيشة. خوهم عبد القادر ولا اليد اليمنى لباباهم، وين يروح يديه معاه.
وعبد القادر بدا يتحكم في باباه ويقول له خاوتي ما يزيدوش يروحوا يطلبوا، خاطرش انا وليت كبير وانا نتكفل بيهم. يعني بدا يفهم ويولي انسان عارف شو صار في الدنيا. الاب نتاعو ما كانش قادر يقول لا لعبد القادر، خاطرش عبد القادر على باله واش دار باباه وقاعد حكمها عليه ذله. حتى جا واحد نهار عبد القادر قال لباباه انا راني حاب نروح لفرنسا، سهل لي الموضوع. عبد القادر علاش طلب من باباه انه يعاونه باش يسافر لفرنسا؟ خاطرش هذاك الاب عنده ولد اخته عايش في فرنسا ويروح ويجي، يعني يروح لفرنسا ويرجع للجزائر، فقال له سهل لي الموضوع واحكي مع ولد اختك يسهل لي الموضوع. الاب نتاعو وافق، بصح شرط عليه شرط، وليمه تودع فيها الناس والجيران واصحابنا واخواتنا، وقال له بالفعل نقولوا لهم باللي انت راح تسافر وتقعد في الدار شهر شهرين حتى نخدم لك الوراقي ومن بعد تسافر. وتم الاتفاق بيناتهم على هذا الاساس. داروا العرضه والناس جات وسقساوهم وشنو سبب هذه الوليمه. الاب نتاعهم ركزوا مليح واش قال لهم، الابن نتاعي راح يسافر لفرنسا شهر شهرين عام عامين او ممكن ما يرجعش خلاص. الناس سلمت عليه وتبقى على خير على خير، في الامان في الامان. كملت الوليمه وبدا الاتفاق يمشي في مجراه. عبد القادر يوم يومين سمانه سمانتين كره، قال بابا انا كرهت من الدار، على الاقل جيب لي ديمو ولا تلفزيون ولا حاجه نتسلى بها، نقعد في الدار غير هكذاك، انا راح نخرج. قعد بابا يحلل فيه سي بون ندير لك واش تحب، واعطاه الدراهم، قال له هاك الدراهم هاني نسبق لك الدراهم باش تتاكد بلي انا مش نكذب عليك، وراح نكمل الاجراءات، اعطيني شهر واحد فقط، شهر واحد ونريقل لك الموضوع. وعلى هذا الاساس خلاص يعني كملت الحكايه هنا. خلاص اتفق هو وولده باش يروحوا يخدم له الوراقي، واعطاه دراهم باش يروح يجيب له الديمو ويريقل له اموره. عبد القادر مسكين ما كانش على باله شو يستنى فيه. واحد النهار ناض الاب نوض الاولاد نتاعو قال لهم هاكم دراهم روحوا سبقوني للسوق، درك نكمل الصلاه ونجينا نلحقكم، وبلاكم ترجعوا للدار حتى نجي انا نديكم. زين عبد القادر توكلوا على الله وراحوا للسوق. وقعد شكون في الدار؟ قعد عبد القادر وباباه وحدهم، حتى جاه باباه ضربوا بحديدة، ضربة واحدة كانت كافية أنه تقتلوا. ولكم أن تتخيلوا أصدقائي وين تفن الجثة نتاع عبد القادر. الأب تفن عبد القادر في نفس الحفرة اللي تفن فيها الأم من 14 سنة، الحفرة اللي حفرها عبد القادر بنفسه بعد ما طلب منه باباه يعاونوا في الحفر هذيك الحفرة. هذا إن دل فإن يدل على الأب كان أصلاً مخطط باش يعود يرجع يقتل، بحكم أنه كان قايل لولاده عاونوني في هذه الحفرة وخلينا نحفرها مع بعضنا. حميدة وزينة كي شافوا باباهم طول عليهم رجعوا للدار، وغير رجعوا شافوا الطابلة محطوطة والقهوة والجاتو، يعني أنه كان عندهم ضيف. كي سقسوا باباهم شكون جا عندنا للدار، قال لهم أمكم جات. الولاد عيطوا على باباهم وقالوا له علاش تجينا بعد 14 سنه سمحت فينا ودرك علاش ترجع لنا ما نسحقوهاش؟ رد عليهم الاب وقال لهم جات وخلاص ما باش ندير نصحتها. انا كاينه حاجه ما قلتها لكمش قبل، انه الاب نتاعهم كان يكتب لهم الرسائل على اساس انها جايه من عند الام نتاعهم. على هذاك الاساس الاولاد صدقوا انه الام نتاعهم جات. قعدوا يحوسوا على اخوهم، راحوا عند باباهم قالوا له وين راه عبد القادر؟ الاب هنا قال لهم نسيت نقول لكم امكم جات ودات معها عبد القادر. الهضره اللي قالها عبد القادر لحميده وقت كانوا صغار انه ماما قتلها بابا ودفنها في الكراج، جات في راسه اول ما قالوا امك جات ودات عبد القادر معها. غير جا وقت الظهر كما قلنا في بدايه الفيديو انه هذا الاب هو امام. الاب نتاعهم قال لهم دوك نروح نصلي ونجو نرجع نلقاكم رقدتوا ولا كلمه. وهو خارج حميده شاف في الروبه نتاع القندوره تاع هذاك الاب كاينه لطشه نتاع دم. طفل سقسى بابا قال له بابا وشنو هذاك الدم اللي راهو في الروبه نتاعك او القندوره؟ قال له واش من دم؟ قال له الدم اللي راهو في القندوره نتاعي. قال له نسيت باش نقول لكم باللي وقت اللي جات الام نتاعكم درت لها ذبيحه، يعني ذبح لها دجاجه. ويا رقدوا انا راح نصلي نرجع ما نلقاكمش نايضين. الاب هذاك خرج بالفعل وخلاهم في الدار وسكر الباب كما العاده بالمفتاح وخرج. زينه وحميده طلعوا في السطح باش يقعدوا يتناقشوا في كيفاش خونا راح وخلانا، وهما طالعين شافوا في الدروج الدم. بدا هذاك حميده شغل مستكشف يقول له وشنو هذا وشنو هذا وشنو هذا، حتى سمعوا الباب رجع تفتح. هبطوا هذوك زوج الاولاد يتجاروا خايفين، حكموا بلايصهم، دخل باباهم. حتى ناض فيه حميده قال له كيفاش ماما جيتي تدي خويا ولا تخليني انا تاني حاب نروح مع ماما. من كلمه الكلمه هذاك طفل شغل كسر حاجز الخوف. نقولوا 1% انا حاب ماما وانت تديني ماما ورجع لي ماما وجيب لي ماما وما على باليش. الاب نتاعو ضربوا بكف مسكتش، زاد له الكف الثاني مسكتش. انت ما تخافش قال له. طلعوا داه مع السطح ربطوه وقال له قعد تماك. هذاك الطفل ما حبش يسكت، جاب له تريسيتي ما حبش يسكت، صب عليه الماء ما حبش يسكت. قال له شوف
امك واخوك قتلتهم، ولو كان ما تسكتش نلحقك بهم. بدا الشك نتاعو يرتقي لليقين ولو 2%. كي قال له الاب هكذاك، الطفل جاء فلاش باك ديريكت، رجعت له الذاكره واش قال له خوه، وتفكر بالضبط الكلام نتاع خوه: بابا قتل ماما ودفنها في الكراج. يعني ولاو زوج جثث موجودين في الكراج نتاع الدار تاعهم. الحكايه مازال ما كملتش، الاحداث راهي في تطور كل ما نفوتوا في القصه. الاب حميده هذا كان امام، وكانوا نساء يجيو عنده للدار على اساس انهم يرقوا. لكن الحاجه اللي راح تقلب المواضيع هنا انه هذاك الاب كان يسحر لهم ويدير لهم السحور. والابشع انه كان يدخل ولاده في هذه المواضيع، يعطيهم صشيات يروحوا رميهم في الجبانه، والولاد ما همش فاهمين. هاك ارمي هذه في الجبانه، هاك ارمي هذه في البلاصه الفلانيه، روح احفر في القبر. مش فاهمين الولاد واش راهو يدير باباهم. نهار من نهارات زينه وحميده قاعدين وحدهم في الدار، حتى قال لها خوها: خلينا نروحوا نشوفوا بابا واش راهو عنده، واش راهو يخبي، علاش يجيب نساء ويدخلهم لهذيك الدار. راحوا فتحوا القفل تاع الباب ودخلوا، جابوا كتب اللي ما ذكروهمش في هذه القصه، قالوا حرصا على باش من الناس ما تروحش تحوس عليهم وتاذي نفسها. فتحوا هذوك الكتب وغير بداو يقراوا في هذوك الكتب، بدا تحكمهم الدوخه. والانسان اللي تضرر اكثر من هذه الكتب هو حميده، خاطرش ولا يسمع اصوات، يشوف ناس، يشوف حيوانات، يسمع الحس والغناء والزغاريت والطبال فوق السطح تاعهم، يطلع ما يلقى والو. هو اللي تضرر اكثر حاجه من هذا الموضوع حميده. ما بقاش يرقد، خاطرش من الحوايج اللي كان يشوفهم من الظهر حتى الغدوه الصباح، يعني كان ما يرقدش في الليل. واحد النهار هو ماهوش راقد، شاف باباه يكتب في رساله. حميده قاعد يشوف في باباه حتى شاف باباه راح دار هذيك الرساله ودكها من تحت الباب، على اساس انه الام نتاعهم هي اللي تبعث لهم في الرسائل. مع الصباح كي ناضت اخته: شوف خويا حميده، ماما واش بعثت لنا. حميده قال لاخته: بابا انا شفته هو يكتب فيهم ويدخل فيهم من تحت الباب. سكتوا في زوج وبداو يخموا في زوج. قال لها: اني قلت لك باللي بابا قتل ماما في الكراج. قلت له: واش راك تهضر، واش راك تخلط، ما كاش منها. قال لها: ماكش مأمنتني. قالت له: ايه. قال لها: اوكي، انا اليوم نروح نشوف واش كاين في هذاك الكراج. ونتاكد حميده عقد العزم وحب يروح يشوف واش كاين في هذاك الكراج. وبالفعل راح، لقى الكراج مسكر، دخل حديده خلع بها الكادنه اللي كانت مسكر بها الكراج، ودخل. غير دخل ضربت فيه الريحه نتاع الجيفه حاشاكم. بدا يقدم بشويه بشويه باش يتاكد، لا يصدق حتى يرى. قعد يقدم، رفع واحد اللوحه كبيره كان مغطي بها هذيك الحفره، غير رفعها شاف خوه تماك ميت، عبد القادر. حميده تماك فات في نوبه هلع، ما بقاش عارف شو يدير. بدا يخبط في راسه على الحيط ويبكي: قتلهم. وكان حيرمي روحه من البالكون، يعني غير لو ما دخلتش اخته في اخر لحظه كان حميده درك راهو ميت. جبدت اخته بدات تضرب فيه وتقول له: وش بيك. وهما هكذاك يدخل عليهم باباهم. الاب واش دار في باله انه زينه ضربت خوها وخلته ينزف، ضربها بكف وقال لها: تضربي في خوك. وراح حبطهم لتحت وقال لهم: اليوم والله ما تزيدوا تخرجوا. كان يطلقهم ساعات يسرحوا ويروحوا يلعبوا ولا يطلبوا ولا اي حاجه اسمها خرجه يخرجوا منها من هذاك الجحيم. احمد بشوي بدا يحس انه الولاد نتاعو بدا يخرجوا على طيعه. ديجا هو خسرهم وقت اللي قتل لهم امهم واخوهم ودار هذاك الشيء كامل، بصح لا، قال لك: انا حاب نخلي هادو في جناحي. راح شالهم لبسه جديده ولبسهم وقال لهم: اليوم باش تعذروا مع ماماكم. اذا راح تقولوا لي حميده كيفاش صدق، الطفل كان فايت في نوبه هلع، ما على بالوش راهو داري، ممكن صدق ممكن ما تصدقش، الله اعلم. المهم راح اداهم للتقصيفون. حميده حب يتاكد انه هذه المراه هي امه، صارت بينه وبينها فقط، ما كان معاهم حتى واحد. والغريب انه الام نتاعو كانت تجاوب على الاسئله نتاع حميده لحد الدرك في مقابله ليهم قال لهم: انا لو كان تقولوا لي انه هذه ماهيش امك نقول لك امي، خاطرش حكيت في تفاصيل واحد ما كان معنا وقت اللي كنت نهضر فيها انا وياها. رجعوا للدار فرحانين، هضروا مع ماماهم وامورهم طيبه. الاب كي كان راح يدخل للكراج لقى الباب مخلوع، راح لهم: شكون فيكم اللي فتح الكراج؟ اذا هو قول، اذا هي قولي، واذا واحد فيكم عارف الاخر فتح يقول لي. واحد فيهم ما قال. وش دار هذاك الاب؟ حكم حميده وزينه وربطهم الفوق وخلاهم ليله كامله في السطح. هذاك الاب ما على بالوش بلي الطريحه اللي عطاها لحميده رجعت له الذاكره نتاعو، وش كان يقول له خوه وش شاف. وبدا يخمم هو واخته كيفاش يبلغوا عليه. مع صباح ناض فتحهم ريحوا، قعدوا في السطح هكذاك هما مريحين يخموا في الطريقه اللي باش يبلغوا فيها على باباهم. هما واقفين عندهم سطح، هذاك السطح عندهم حبس حداهم. هذاك الطفل شاف الحارس نتاع الحبس بايبالو بيدو، الشرطي رجع بايبالو بيدو. الطفل قال لهذاك الحارس: ارواح، بشور له بيدو ارواح. جاء الحارس، راح الطفل هذاك باش يفتح الباب، خلع الباب ولا الباب باين بلي راه مفتوح. راح عند
هذاك الحارس وبدا يحكي له. الجدير بالذكر انه هذاك الطفل ما كانش يعرف يهضر بحكم الشيء اللي صار عليه، ولات عنده تحلثم في الهضره. كان يحكي للشرطي، الشرطي ما فهموش او بالاحرى ما صدقوش، قال له امشي روحوا لداركم. حميده رجع لاخته وهو يبكي يقول لها قلت لك واحد ما راح يصدقنا وواحد ما راح يوقف معنا. اخته قالت له اصبر شويه، اقعد هنا استنى بابا وقت اللي يجي انا دوك نروح له. الشرطه دلها على مركز الشرطه وقال لها توجهي تماك وقولي لهم القصه نتاعك. الطفله هذيك رجعت لخوها، قال لها قلت لك واحد ما راح يصدقني وما على باليش. قالت له البس حوايجك ويلا روحوا. زينة وحميدة فصلوهم على بعضهم، يعني باش يحقوا مع كل طرف لوحده، باش يتأكدوا من الأقوال نتاعهم. زينة كانت تقول باللي حضرنا مع ماما وكانت تبعث لنا رسائل، وحميدة كان يقول لهم إنه الأب نتاعو قتل أخوه وأمه ودفنهم في الجراج. فالأقوال نتاعهم كانت متضاربة. الشرطة ما صدقتهمش وسقست حميدة، قالت له شكون باباك؟ قالها هذاك الإمام. قالت له الإمام أحمد؟ قالها ايه. قالت له نعرفه كل يوم يجي يفوت علينا وربي يعاونكم ويكمل طريقه، نعرفه هذاك امام الجامع. قالها هذاك هو. زاد خلاهم يشكوا انه مستحيل الاولاد هذو يكونوا يقولوا في الحقيقه، خصوصا كما قلنا في اول القصه انه الاب نتاعهم كان معروف بالطيبه وبالاخلاق وبالحسن السمعه، يعني مستحيل يصدقوهم. روحوا للدار واحنا دوك نجوا نشوفوا في الموضوع. حمد قالها انا ما نروحش من هنا، لو كان يروح ويشوفوا الباب مكسور يضربني. قلت لهم الشرطيه روحوا دوك نبعثوا معكم 3 عناصر، كيش ما يسرى غير عيطوا برك احنا نكونوا دخلنا للداخل. بالفعل هذوك الاولاد راحوا دخلوا للدار وسكروا الباب نتاعهم. حميده وزينه ما حكاوش بالتفصيل واش صرا وقت جا باباهم، اللي قالوه انه كان راقد باباهم طبطب الباب. فتحوا الباب، شكون باباك هنا؟ هذه دار الامام. قال له ايه، روح عيط له. راح عيط له. الاب نتاعهم وقت اللي فتحوا الباب قال لهم ادعوا ان شاء الله تكون وليمه ونجيب لكم تاكلوا منها. غير فتح الباب قال للشرطي الشرطه معك. الاب وجهه تبدل. الشرطه وقت دخلت قالت للامام شوف لنا طريق. داروا لهم طريق. يغمز في حميده ويقول له قول لامك تتخبى. كيفاش واش كاين غير الخير؟ قالوا له اجراءات قانونيه، اعطيني الوثائق نتاعك. اعطاه الوثائق. قال له عيط لي المدام نتاعك. الامام وجهه تقول له بقدر روحك انت راك في دار امام، كيفاش تقول لي جيب لي مرتك؟ احنا نسانا ما يتكشفوش على رجال. قال له الشرطي قال له معنا الزميله نتاعي درك تدخل تهضر معاها ونديروا اجراءات وعادي. ديجا قال له المراه ماهيش هنا. الشرطي تقلق وقال له كيفاش تقول لي ماهيش هنا يا اخي؟ كنت تدير لي في الطريق وقلت للطفل قول ماماك تتخبى. قال له ماهيش هنا، راحت. الشرطي عيط على احمد وقال له افتح لي الطريق باش ندخل باش نديروا اجراءات نتاعنا وراح نروح للدار والجراج بالذات. راحوا الجراج. غير دخل الشرطي ضرباته الريحه نتاع الجيفه حاشاكم. احمد قال له عندي 2 نعجات هنايا ماتوا لي ودفنتهم. الشرطي قرب من هذيك اللوحه ورفعها يلقى جثه مازالها جديده في التحلل، هذا وين بدات تتحلل. الشرطي ديريكت حكم احمد وقال له تقولنا الحقيقه ولا تكون كاينه اجراءات اخرى. بدا يعترف. يلا قالوا نتوجهوا لمصلحه الامن. وراحوا للامن وداو معاهم هذوك الاولاد باش يدوا الاقوال نتاعهم. الشرطه بدات تسقسي في حميده وزينه عندكم خيلانكم، عندكم عماتكم، عندكم اقاربكم؟ ما يعرفوا حتى واحد. قالوا له ما نعرفوا حتى واحد. حتى دخل عليهم واحد وقالوا هذا خالكم، روحوا قعدوا معاه حتى نتكمل الاجراءات. شوفوا سبحان الله ربي كيحب يعوضك، والقدر ما تقدرش تلعب بالقدر. الناس كانت تماك الجنازه، يعني الناس قاعده تعزي، حتى تدخل طفله من برا تشوف في حميده ومن بعد تخرج تجري، تدخل موراها امراه وتبدا تحضن في حميده وتبوس فيه. ولدي. حميده جاه شوك. شكون هادو من انتم؟ ما كاش 5 دقائق دخل باباه هاتولي ولدي. الام نتاعو ديجا داوا للسبيطار وقعد باباه يقول لهم هاتولي ولدي. يعني شوفوا ربي بعد سنين عوض هذاك الطفل باهله. ما قبلش الوضع وفات في نوبه هلع، ما قبلش العائله نتاعو. هذاك الطفل اسمه صدام، والقصة على ما أعتقد تاعو راهي مشهورة في الجزائر. حبيت نشارككم هذه القصة. حميدة ذكر وعايش مع أخته وحب يكون سند لأخته، خصوصا أنه الأب المجرم هذاك قتل أمها وأخوها، يعني ما قعد لها حتى سند غير حميدة أخوها. خوتي إذا عجبتكم القصة ديروا لايك وسبسكرايب وتعليق تشجيعي، وشوفوا المحتوى الآخر. نحبكم ونموت عليكم. باي.